أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. ما شاء الله. لا يسمعون فيها لغوا ولا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. ما شاء الله. إن للمتقين مفازا حدائق رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون
क्लियर चेक करो رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا ما شاء الله. شرف الله صدق.
ما شاء الله ممتاز.
طيبت القرآن بلفظي ألم يجدك يتيما فآوى